azul azul. التحقوا يا احباب. ان شاء الله عندك الشمام ولكني عاد نقصر ان شاء الله. enfin روتين bonjour روح الصبح كي غدا ورا وحدي غير روتين الزول راني درت روتين خاصو تقصر شي طاح يدي لاباس روتين. مرحبا يسم غير كولا. مرحبا يا روتين حبيبتي. خويا كمال الزول يا سيمينك، مرحبا بك عند كولا، مرحبا شرفت. الله يسلمك خويا كمال. روتين الحمد لله، الحمد لله روتين الحمد لله مثل بخير. خويا كمال حبيت نسقسيك الى معليش في سكراك في ال live، شرفت ال live تاعي، حبيت نطرح عليك سؤال. ان شاء الله شكرا. اكيد شكرا. donc اليوم كملت الشروط، لحقت 4000 ساعة وشوية. راني خايفة على هذيك الموسيقى اللي نديرها في في, في الفيديوهات تاعي. donc vérifiيت كامل، دخلت لواحد لكني المكان ولا كيفاش يسموه باش ن vérifier فيه الا كان عندي مخالفات. ما عنديش. كتبوا لي كامل معفى معفى في كامل الفيديوهات. donc حبيت نسقسيك parce que نتايا عندك خبره كيفاش ندير. لا عادي والله راني مقلقة، حبيت نبعثها للمراجعة وراني خايفة خاطرش هذا حلم تاعي ان شاء الله يا ربي يتحقق. المهم يكون هذوك الفيديوهات كامل تاعي ومن تعبي ومن انا اللي نديرهم وانا اللي نصورهم. donc تقلقت برك على هذيك الموسيقى خاطرش نحيها من l'application هذيك تاع المونتاج. donc لازم هذاك الحساب فتحته خلاص، بعثولي félicitations. donc تقبل هذاك الحساب ال AdSense، مازال برك ندير له ربط مع القناة ونبعثو، وراني متخوفه. هذا ما كان. voilà ربطيه بالقناة. oui شكرا خويا كمال. donc عندي 4000 وواحد شوية، كني 42 زيادة على 4000. الا نقدر نبعثها اليوم ولا نستنى حتى يزيدوا شوية ساعات. اسمح لي على كثرة الاسئلة يا خويا كمال، قلقتك. ابعثيها وراكي تخدمي ما تستنايش. OK شكرا. donc اليوم نبعثها ان شاء الله، ان شاء الله يقبلوني خاطرش والله العظيم نبعثيها اليوم. OK شكرا، ان شاء الله يا ربي يقبلوها خاطرش الحلم تاعي باش يقبلوها ان شاء الله. شكرا يا روتين، عقوبه في الغرم ان شاء الله، على عقوبه لك يا روتين. ولا اضرب الحديد مادام سخون، والله والله راني متخوفه شوية. ان شاء الله يا ربي نبعثها ان شاء الله مقبولة ان شاء الله كيما راك تقول. العقوبة روتين، روتين تاني تستحق والله العظيم، تخدم من قلبها. العقوبة لك يا روتين، اقسم بالله من قلبي راني ندعي لك ان شاء الله تكملي الساعة تاع روتين ان شاء الله. ان شاء الله. صحيت صحيت اتصلت صحيت. شكرا على المعلومات كامل l'équipe اللي عاونوني، شكرا على المساعدة، شكرا على les partages، اقسم بالله درتو لي خير عمري ما ننساه ان شاء الله. انا نبعث شحال من قناة فيه موسيقى وتقبلوا ان شاء الله، ان شاء الله فيها خير يا خويا كامل ان شاء الله. donc نبعثها اليوم ما نستناش ان شاء الله اللي فيها على خير يجيبوا ربي ان شاء الله. عندي زهر فتحت في هذا الوقت ودخلت عندي، خاطر اقسم بالله كنت مترددة ودارت لي ال courage. صحيت اتصلت قبايلي ثاني كيديني خفان ميرتا مقرات. صحيت سبقول زديك نصف انا كنقرا. شكرا. حياة مرحبا بك، ça va واش راكي حياة؟ استفدت شوية. سلامينا. بعدها اليوم يمكن غدوة ولا بعد غدوة يجاوبوك ان شاء الله. OK اليوم نبعثها ان شاء الله يا ربي. تعميهم نبدل لكم ماشي غير زيت الزيتون، اقسم بالله عندي بزاف زيت الزيتون، راني انا اللي نجيبو، انا عندنا زيت الزيتون، زيت الزيتون ماشي مشكل، زيت الزيتون انا صافي. حياة الزول حياة هذا الحمد لله بخير. أزول كولا أزول يا سيامينو. يلا ويا الشكل وي شو دوري سقادة تنازلي ثورة ودروس واقي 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 من الأكبر إلى الأصغر. إي واقي من بروبلم سقادة في المشاكل من نورمالمون سي النقطة ياكي غياني سميتو سينا. ليندا مرحبا بك مرة أخرى. إيه راكي وليتي وما ديتيش زيت الزيتون حياة. آمين يا رب، آمين يا رب العالمين. راهي جات البلاد وراهي رايحة البلاد البرد voilà. طريق السلامة إن شاء الله، إن شاء الله تولي بخير يا حياة، إن شاء الله في الصيف هذا ترجعي لبلادك. voilà المهم معليش معليش خاص زيارة خفيفة mais بصح المهم جيتي وطليتي على العائلة تاعك. حياة les gâteaux، حياة ما داتني gâteau ni زيت. حياة bon voyage، voilà bon voyage يا حياة. ديت خير ربي كولا ما عطاتني والو. كيفاش لو كان قلتي لي وين نبعث لك اقسم بالله نبعث لك، ماشي خسارة في حياة، والله راني نهضر من قلبي. قلت لك خليت لك message في وقيله في خليت لك message، قلت لك ولو كان نعرف وين نبعث لك نبعث لك، ماشي مشكل اختي حياة. surtout الزيت، الزيت عندنا كما قلت لكم زيتنا صافية وزيت جديدة، donc حنايا هنايا نلقطو الزيتون، donc عندنا الزيت الحمد لله ما نشروهاش. d'ailleurs انا كطيابي كامل نكسبايروكس الزيت وزمور، في طيابي ما نديرش زيت sans goût، نديرو غير القليان هكذاك les frites ولا mais الحاجة اللي على الماكلة انا نطيب بزيت الزيتون. غير من الحوايج. اسمع دا صوالوتي ان شاء الله غادي نسوجدو ensemble، يعني وجدوه مع بعض ونديرو كما يقولوا فيديو مع بعض. نسوجد روتي نضحك معك والله. انتي انا ندي العقاقير والتيزانات، تلقى هنا خير، donc les tisanes اللي هاك مليح، même العقاقير تمر فيها. donc بصحتك يا ياسمين حياة. روتين ديري live، ما نعرض ال live الساعة مع روتين كل ساكن تحاوثة باش ديري لا. سمحوا لي قليل هكذا الفطور خدام، الكاطو نكسل يديا وداروا لي شوية تستقهوى تستقهوى بيه 16 ان شاء الله هاك نرجو. Mais qui est un petit, je peux pas se battre, bah là, parce qu'il y a la période des examens, donc c'est un petit déjà tout là. حبسات كان شوية ما كي قد سوجد على خوتي خدامين، c'est pour ça قلت ندير live، sinon c'est la période des examens يقد في الدار كيفاش. ايوا كني اضغط زينو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا بك خويا زينو. نكون في سحاب روتين donc ما تقدرش تشوفيها. donc bon voyage. اسمي ما حياة من طرف حياة. شكرا شكرا خويا زينو، شكرا حياة parce que عاونتني ب les partages، عاونتني بكلش. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. راكي زينو ولد عمك. Ok, c'est vrai, bon courage. Voilà. Voilà, c'est la période des examens. Ça veut dire, général, bouger. Déjà, tu vois, كي قيني رد قال كاني ماني وما كنخلص وجد على القوتي خدامه donc rapide كان كاين. حبيبه ولد عمك. حياة très gentille ما شاء الله. oui الناس ملاح حياة، ربي يحفظك يا حياة، ان شاء الله يوصلك بخير لوليداتك ان شاء الله. تحياتي للجميع، مرحبا بك من طرف كولا القبائلية اللي توقوق بالعربية. ما نعرفش العربية، donc نقول لك مرحبا بك. ça va زينو، ريحتي شوية ان شاء الله. روتين متعرفين شريرة؟ لا لا ماشي شريرة، لو كان شريرة ما تجيش عند كولا. الاشرار لا يدخلون عندي، يدخلون programme ناس ملاح. سمحولي راني مع الكسكس تاع الخدامين، راني نعرض في سكسو الحمد لله. donc جماعة أشرار هنا، لا لا راكم كاع ملاح، ما تكشم الكولا سكت لها. تطبخ ان شاء الله يا ربي. ربي يجيب له شفاء يا حياة ان شاء الله. سيدي ما خير 10 كون الفطور عندك لو كان نقول لك واش راني نخرج والله ما تجي تصدر تسبايا سكسو في صح زينو نعرفها علاش. الكسكس الاسود مع الكسكس الابيض، donc سكسو كيردن اكل سكسو normal شفحان، خاطرش عندنا البرد بزاف هنايا نسايا سميضه طاس، c'est pour ça خماس سكسو سوسقي بصحتهم الخدامين. واش ستافو les compositions؟ non non pas de ستافو. bon rétablissement ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي ربي يشافيها حياة ان شاء الله يا رب. كسكس oui سكسو كيردن كسكسو اش فحال لازم تخدمه. بصحتكم اختي شكرا. c'est bien كولا خاطر كوني اذا كاع مي سيدي ماشي طاح الحي ماشي مي دي فاراسمو يقصني هنا اللي خدام نسوف لا دار، donc يقصن الحاجة يحمل لا تخمم كوكا كيدير حياة كوكا كولا سوج لازم ندير كسكس سسقي اسمها كوكا كولا. ما سمنيش كوكا كولا حياة، وسمي كولا كولا بارك الكوكا كيفاش يقولوا كوكا ماشي صراحة باين نحضر حياة كوكا غازوز. ها كوكا كولا شابة normal قبايلية خيار الناس oui قبايلية قبايلية حرة. c'est pour ça ما نعرفش نهضر بالعربية، تربيت هنا وكبرت هنا، c'est pour ça ما خلطش العرب. كان كي نسمع برك في الانترنت ولا c'est pour ça فهمت شوية عربية، sinon ما نعرفش. الا شفتوني ما نهضرش مليح c'est pour ça. ابقى انا ياسني فيفي oui ياسني انا فيفي مرقد. هذاك الفلفل وين تخدم عليه القناة donc وينا لازم نتسكر ثورة chaque fois نفكر الماكلة لازم نسدو يفيفي تحمين الفلفل. ان شاء الله نلحق في الوقت. شحال الساعة؟ هي 12 مازال ورا التليفون. اشوك يوم توبيت هاك فوا الفطور كي c'est bon. روتين والاكل. شاويه ونفهم عليك، انا شاويه ونفهم عليك. OK donc طفلها انا سميتك نكمل نقرا شوية. انا شاوي نغ شاويه خاطر زينو اسم الطفل normalement. donc puisque يتفهموا bien. روتين كولي ورقدي. ايه روتين ديما تدخل. نروح ناكل، نروح نطيب، نروح نرقد. عرفتنا شاكولا. زينو اهلا. لي بلا لاند الزلف اللون مرة كولا اغلي اقلي برا. دخلت باش بركي نقول سلام رايحة نطل بالشقه على حياة. كيفاش مرمار بالشفا عليك حياة. حياة ماشي هي اللي مريضه باباها، ان شاء الله يا ربي يشافيه. كمال منور اسم الطفل ولكن هي طفله. OK نكتسب حس هضره كشغل كشغل ذاق ودار غاز. donc هزو مينا merci j'ai pas mangé encore. واحد شرا روتين راه شوية ونرجع اذا ما زلت ان شاء الله. بالك خاطرش عشية راجل عيشه راجل زينو. عيشه راجل. من الصباح وانا نهضر معاك كي شغل طفال شغل غير الكاز. طب سقا شتيني ماشي نايدن كيلي تنطوط. وقعد اليوم نفطرو هنا. اليوم تفطروا كسكس كيفاش يقولوا بالبصار بالبصار صراحة سمس بالعربية والله ما نعرف. والكسكس يا ربي الشعير والكسكس الابيض هكذا ناكلوه هنايا خاطرش ذا سمير البرد. كليت اللوبيا بصحتك خويا كمال. j'ai mangé ايه هو بصحتك روتين تشينا كرواسون بنان القهوة. عندك كي كنت تسرسنا روتين بزاف عليك. بصحتك بصحتك. انا وليت ارنب ناكل على خضار. يا مليح راك تدير سمسس قانونية. الاقتصاد كلش غالي، اللحم غالي donc كل الخضار خير ليك. نغازينو روتينا تنسى حياة تضحك يا حياة. راحت قالت لي نروح بالك نولي je vais manger ton couscous à toi. OK. ارنوبه فضحت روحها هي ارنوبه ماشي ارنب. c'est bon شفتي روحك يا زينو. ريجيم اي والله راه داير ريجيم، دخل مع الريجيم. كاتي يا زول سيما bonjour ما كولاش. سيما حبو يا سيما ينم هما تغمك. خطرة زينو وليت تشك في روحك، مرة تقول ارنب، مرة ارنوبة، مرة شاوية، فضحت روحك. الزول كاتي روتين شيري الزول الزول كتنا ولا اكاتي. كامل الزول. سمحولي دقيقة بعد دقيقة sinon نديرها retard في الفطور. voilà خاطرش راني نوجد في الفطور، c'est pour ça كني دجاجه شوية. زينو راجل، لا بدلتو رايكم، زينو راجل. bienvenue tout le monde، merci beaucoup. صحيت كاتي، صحيت تصل، merci beaucoup كاتي. راني اختك. ايوا دوختوني، دوختك ولا روتين حملها كيما طاسي هي. روتين نحبوها كامل. حياة راحت، استأذنت وذهبت. كلش كلاش même toi tu es dans صح. تتصلت لي كمينة والله نقارن يوتيوب كيا نايدة تص les amis نايدة تص بكالسة. كنت وحدي بعد دقيقة لقيت روحي مع ناس ما شاء الله. donc نشكركم كامل، نقول لكم الله يعطيكم الصحة والله يعطيكم الخير. ام جواد السلام عليكم، مرحبا بك، مرحبا بك اختي، مرحبا عند كولا ولا كوكا كولا كيما يعطولي هنايا في ال live من طرف حياة. شكرا شكرا شكرا. كاتي je suis femme داير نفاقه مثوله c'est bon. لا نزرب بك، راكي امرأة، انت امرأة. دخلت من طرف حياة، شكرا شكرا حياة، وشكرا لك ام جواد، مرحبا بك في الحفل. الكوراتي اسيا مينم مرحبا يسم. هذا تقوقاو حنا واش عارف نزهر. حفل موفق ان شاء الله، ان شاء الله. وعليكم السلام. هذا وعليكم السلام. حاشا هاد الكمله تحويسه، واش هاد الكمية. ترحب بك الجنة كولا، كوكا كولا. اي والله كوكا كولا مشروب هايل، ولا la digestion باش تجي digérer bien لازم تاكلي تشربي كوكا كولا. بغيت نسلم عليك، واش نقول لك والله العظيم شكرا. انا اللي نسلم عليك من راسك ونقول لك حبيبتي شكرا. سوسو voilà سوسو القرعاجية، القرعاجية باين كشف روحو، ماشي قرعاجي، قرعاجية. حفل موفق ان شاء الله، ان شاء الله حبيبتي ام جواد، شكرا. القرعاجة شوية فقرس. احلى like، شكرا. صحيت صحيت تص حبيبتي. كولا ولا قضية، اقسم بالله راني نقشع في البيع. روتين sale expérience في الماكلة. روتين والماكله. تعاود مسطار السامية. تستاهلي كل خير حلوتي ان شاء الله. تفعل قناة نفرحو كامل. اقسم بالله راني مترددة، donc حكيت مع خويا كمال قال لي ما تردديش قدمي القناة اليوم، donc ان شاء الله نقدمها ونفرحكم ونفرحكم ان شاء الله، نفرح وتفرحوا معايا ان شاء الله يا رب العالمين. oui je suis kabyle كولاتي والعالمية، العالمية العالمية بالقبيليه برك je pense pas، mais المهم نحقق خرسوم كيما يقولوا شوية برك من الحلم تاعي ان شاء الله يا ربي يتحقق. parce que كل ما ندير حاجة نلقى blocage. donc الطبخ نعشق نعشق الطبخ، نعاود نحمي غاسبيراتاس. donc لقيت روحي ان شاء الله يا ربي يتحقق الحلم. وليت شاعره يا سوسو. ترحب بك الجنة كثير والدين ان شاء الله 24 سنة تفرحين. ديري لنا الخفاف، ندير حفلة صغيرة وندير خفاف، ندير الخفاف على مباشر. شوفوا كولا كيفاش دير الخفاف، هذاك الخفاف نديرو على المباشر voilà. اما الحفلة الصغيرة نديرها فيديو ان شاء الله يا ربي نفرح بها. الباقي ساهل. ان شاء الله ربي سي فرحك OK la fête ان شاء الله. العقوبة لك روتين، والله العظيم نفرحوا بك كامل. كولاتي البارح طول الليل ما لقيت مريضه، من بعد شوية نخرج للطبيب تاع الله في روحك. وفي الناس اللي يحبوك لازم تامني بحلمك وما تفشليش، راكي انت جوهره حبي. زرير كلامك كما يقولوا على ما كي نقارن. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله الحلم تاعي ما وجد غير هذاك ما نخليهش في نص الطريق. ان شاء الله ننطلق، هذه هي الانطلاقة. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. تهلاي في روحك يا اسوسو، ان شاء الله ربي يجيب لك شفا ان شاء الله. مع السلامة. شكرا حبيبتي على المشاركة في الحفل. صحيت تصدس اسوسو. N'oublie pas aussi le café. حواء مرحبا بك في الحفل تاعي. عندك نهلي حواء. السلام عليكم حبيبتي والف مبروك. شكرا حبيبتي، العقوبة للجميع اللي مازال ما حققوش الشروط. OK بصحتك كسكس، نك طيبت كسكس فول جاف ومرقه. بصحتك كيف كيف la vie صارت ديال donc كلا دقة c'est la même famille. Bonjour tout le monde. مرحبا بك حواء، مرحبا بشفاء سوس الحب، ربي يجيب لها ان شاء الله. روتين ها كليتي كروفيت درتي لراجك tisane. روتين شما كنتي تروحو يا سوسو. Ce compte n'existe pas. السلام عليكم جميعا، مرحبا بك اختي، مرحبا عندك ولا. وعليكم السلام حواء عمري، توحشتك بزاف، توحشك الخير. هيا خسارة واش كدني راه وقيا. توحشك كيفاش نقول عاد تسقلقي وغاص تعرف. حفل موفق ان شاء الله، تكوني بخير ان شاء الله. كولاتي حواء هذه حبيبتي تهلاي فيها وحطي لها الخفاف ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ماشي مشكلة، ماشي مشكل. اسوسو حفل موفق كولا، ان شاء الله تكوني بخير. الحمد لله مادام نتوما بخير وراكم مورايا ان شاء الله يا ربي انا ديما نكون بخير. Moi pas encore reste beaucoup à كولا ني غنخدم les lives كيني غنديني غير نشوز روتين. تفا غا شوية دقات ثلاثة سوسو كاتي الاخ كمال tout le monde تفا اش يتقارن واستهزا غير. Donc الحمد لله راني وصلت كملت الشرط الثاني. Voilà ان شاء الله يا ربي انا لا تقرا ما حتخمض les lives. Donc ان شاء الله هو كيميني غتصوب. بالتوفيق اختي كلها، تشرفت بك. شكرا اختي، اختي زينو. كاتي oui je remercie chaque personne qui a aidé ma collage, vraiment un grand grand respect pour vous tout le monde sans exception, je vous adore. Moi aussi صحيت تصدق كاتي grâce à vous كنقارن grâce à الكونويا وي دقيقة كشممت لي دونيتي وكنقارن وثاونا ميت في كما يد في كما يد همشي مية غاشا خدمة. Donc كنقارن grâce à vous يا وصلها الشرط الثاني. Ce compte ce compte bonjour ام قارتينا ce compte n'existe pas bonjour كولا دعاو إذا عاودت دخلت حياة قلتها تبان من هيك كيفاش. OK كولا حواء كانت دير لك مشاهدات. شكرا اختي حواء، شكرا شكرا. ربي ربي يعطيكم كل الخير. خطر ساعدت وحده، هذا هو الحلم تاعها. حبيت نحقق هذا الحلم، خاطرش ما نقدرش ندير حوايج اخرين، نخرج برا نخدم ولا هكا. عندي قيود كنقارن mais بهذا القناة ان شاء الله يا ربي نحقق الحلم تاعي. خاطر شغل راني مقيده بصح نقدر ندير حاجة من الدار. Donc راني حققت الشرط الاول، مازال presque mais ان شاء الله ان شاء الله نكمل و وانا avancer غير بزاف ان شاء الله. روتين العين العين سلام. Ce compte ce compte ازول bienvenue. اليوم نكمل معاك من البارح واليوم الصباح نجبد معاك. الحمد لله وصلتي والف مبروك. شكرا اختي حواء، شكرا ربي يعطيك الخير ان شاء الله. Ce compte كاتي ازول اهلين. لوتي قولي سلطانه. OK سلطانه، ايبا سلطانه. احد حبيبة كولا حفل موفق فيديو توق يا اخي نعم ما دي ما قوة نعم لو شاف فرجة طرطق كلشك روتين بزاف في الماكلة طرطق كلشك والله سي روتين. تروح للطاي نروح للطاي ما روتين تحذر ايماني. وان شاء الله ما يلولوش je t'aime beaucoup bisous حواء هاكلو كاتي I love you oui without c'est نغا l'anglais غا حواء تدغرا غالا feeling routine parce que t'es très gentille كولا او ندينا راه كاين اللي غسوله غير donc ساغا تصنع والله ما ساغ تصنع وساغا المشاهدين تا وانا ويا نبقى نروح في القنوات نيغون donc يون كنقارن كتاون سيا ربا كيدي عاون سيا انا يدي فكوا كيدي عاونن donc كولا كيدي voilà لندن bisous كاتي bisous روحا يا ثورة نروحا. تكون the holy Quran القرآن الكريم ممكن الدعم donc دعموا القرآن الكريم voilà هون ممكن الدعم. كاتي وين لولوش حواء ربي يفرحك ويكثر من أمثالك انت امرأة فحلة ونص وللتهم صح والله. شكرا لكم جميعا. لندن bisous حواء ربي يفرحك ويكثر من أمثالك انت امرأة فحلة غير حبيبتي أحبك بلا حب سوسو حواء نسيت والو. non je mange pas beaucoup je rigole زولا يرضى بلي كتقصى تقصى خاطر يفان في فاسني فانو بلي كقبا donc وين يستني قبا non merci beaucoup كاتي حواء نسيت واو حواء والو. هذا الكسكس ما بغاش يفور ثورة دياس يدي مثل هاد ال live السك. شوفوني وين انا راح اليوم ما حبش يفور ما بغاش يفور اي والله. donc كولا الف مبروك et je te souhaite la réussite ان شاء الله ان شاء الله يا ربي وللجميع ماشي ليا برك للجميع ان شاء الله. ما نكونش انانية donc نتمنى للجميع التوفيق نتمنى للجميع النجاح. la famille ici waouh ça me fait plaisir جمعتيهم كاملة كاتي. فورد Je vous laisse tous et tous et je vous souhaite une bonne journée والتوفيق للجميع إن شاء الله. شكرا أختي حواء، شكرا على الحضور، شكرا على الدعم، شكرا على كل شيء. ربي يجازيك يعطي لك كل خير إن شاء الله. شحال الساعة خاطر راني طالعة مع الماكلة، ممكن نزيد شوية إن شاء الله. عندي فروي خاطر ما حبش يفور دوك نتحاوز يحاوز ليا. Dans la vie, il faut jamais baisser les bras, il faut toujours avancer, oui, c'est sûr. C'est sûr, surtout maintenant, نجيب القهوي. كاتي allô gros bisous سونغ. انا حوا يا جدك، دخلت غير نرحب نبارك الكولا. شكرا شكرا حبيبتي، شكرا. صحيت طاس حواء، انت لي ثاني صحيت كيما فرحتوني. ان شاء الله يا ربي تفرحوا حياتكم كما يقولوا كامل. نبدل الفورم نشوفو sinon نقعد هنا. Voilà c'est bon. OK حبيباتي، نخليكم باش نوجد الفطور باش يديه كنافيه او ندير صحيت وعطاس ثنميرت قعدتي لنيديا. OK كولا OK روتين donc او ندير ثنميرت دينير سوسو حازمس حياة كاتي خويا كمال حواء كامل كامل روتين les Kabyles à Londres tout le monde كامل اللي كانوا معايا من البداية. نقول لكم شكرا شكرا، نحبكم بزاف. Voilà تهلاو في رواحتكم. جاكم دي لهنا، جاكم دي لامان. Bye bye.